تقع مدينة لخصاص في جنوب المغرب بالقرب من مدينة تزنيت، وهي جزء من منطقة كميم ودنون. تتميز لخصاص بتاريخها العريق وثقافتها الغنية، حيث تعتبر موطناً للعديد من القبائل الأمازيغية مثل قبيلة آيت بعمران، وقبيلة آيت أوسا، وقبيلة آيت لحسن. تأسست المدينة في العصور القديمة وكانت مركزاً تجارياً هاماً للقوافل التي تعبر الصحراء. تعود أصول مدينة لخصاص إلى العصور القديمة، حيث كانت محطة هامة للقوافل التجارية التي تعبر الصحراء الكبرى. كانت المدينة جزءاً من شبكة تجارية تربط بين شمال إفريقيا وجنوبها، مما جعلها مركزاً اقتصادياً وثقافياً هاماً. خلال فترة الحماية الفرنسية، شهدت لخصاص تطوراً كبيراً في البنية التحتية والتعليم، مما ساهم في نموها وازدهارها. الأماكن السياحية: غار إفرين عبو، غار مشهور بقرب لخصاص، يجذب عشاق الاستكشاف والمغامرة، ويعتبر من المعالم الطبيعية المميزة في المنطقة. قصبة لخصاص تعتبر من أبرز المعالم التاريخية في المدينة، حيث تعكس الهندسة المعمارية التقليدية للمنطقة. واحة تمدرس، واحة جميلة تقع بالقرب من المدينة، توفر مناظر طبيعية خلابة وفرصة للاسترخاء. سوق لخصاص، سوق أسبوعي يقام كل يوم خميس، حيث يمكن للزوار شراء المنتجات المحلية والحرف اليدوية. يعتمد النظام الغذائي للسكان لخصاص بشكل كبير على الموارد المحلية والتقاليد البدوية. تشمل الأطعمة الرئيسية: الكسكس، طبق تقليدي مصنوع من السميد ويقدم مع الخضروات واللحم. الطجين، طبق مغربي شهير يطهى في وعاء فخاري ويحتوي على اللحم والخضروات. الشاي، شاي أخضر يتحضر بطريقة خاصة ويقدم مع النعناع. تتوفر في لخصاص مجموعة من الفنادق التي تناسب جميع الميزانيات، مثل فندق لخصاص، يقدم إقامة مريحة بأسعار معقولة. فندق الواحة، يوفر خدمات فاخرة وإطلالات رائعة على الواحة. فندق النخيل، خيار جيد للإقامة الاقتصادية. تعتبر مدينة لخصاص وجهة سياحية مميزة تجمع بين التاريخ والثقافة والجمال الطبيعي. سواء كنت تبحث عن الاسترخاء في الواحات أو استكشاف التراث الثقافي للمنطقة، فإن لخصاص تقدم تجربة فريدة لا تنسى. أهدي هذا الفيديو إلى صديقي العزيز من مدينة لخصاص، بوزيمين. شكراً لك على دعمك وتشجيعك المستمر. وأوجه تحية كبيرة إلى كل أهل هذه المدينة الرائعة، لخصاص، ولكل أبناء المغرب داخل البلاد وخارجها. من فضلكم، لا تنسوا الاشتراك في قناتنا ليصلكم المزيد من الفيديوهات الرائعة. شكراً جزيلاً لدعمكم المستمر.